सवाल फिर से कीजिए। وإلى ثمود أخاهم صالحا। 8वें पारे का पढ़ो कि 12वें पारे का? 8वें पारे वाला पढ़ो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइला समूद अखाहुम सालिहा क़ाल या क़ौम इअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह क़द जाअतकुम बय्यिनतुम मिर रब्बिकुम हाज़िही नाक़तुल्लाहि लकुम आयतन फज़रूहा तअकुल फ़ी अर्दिल्लाहि वला तमस्सूहा बिसूइन फयअख़ुज़कुम अज़ाबुन अलीम। واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصرا واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا قال الملأ बोलिए। قال الملأ الذين وتنحتون الجبال بيوتا وقال الملأ فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استكبروا बोलिए। قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون। बस ये थे हाफिज नंबर 3। तशरीफ ला रहे हैं हाफिज नंबर 13। तैयार रहे हाफिज नंबर 16।
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا सवाल फिर से करिए। والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا पारा नंबर कितना है? अब तो ये आपको बताना। ठीक है, पारा नंबर 17। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه إن الله وإن الله لعليم حليم ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك بأن الله هو الحق من عنده ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. बस दूसरा सवाल। يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند
الله الصم البكم الذي لا يعقلون जी صم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب बस तशरीफ़ ले जाएं। صدق الله العظيم तशरीफ़ ला रहे हैं हाफिज़ नंबर 16। तैयार रहें हाफिज़ नंबर 12। वलक़द बव्वअना बनी इस्राईल मुबव्वअ सिद्क़िन वरज़क़नाहुम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم बस दूसरा सवाल وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي بسم الله الرحمن الرحيم وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله
يؤتيه من يشاء والله واسع عليم يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. बस तशरीफ़ ले जाएं। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये थे हाफिज़ नंबर 16। तशरीफ़ ला रहे हैं हाफिज़ नंबर 12। तैयार रहें हाफिज़ नंबर 17। सामईन किराम नोट कर ले, हाफिज़ नंबर 17 जो है ये इस सेशन के आखिरी मुसाहिम होंगे। वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्द वमा अम्रुस साअति इल्ला कलम्हिल बसर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्द वमा अम्रुस साअति इल्ला कलम्हिल बसरि औ हुवा अक़रब इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर वल्लाहु फद्दल बअदकुम अला वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमून शैआ लकुमुस सम्अ वल अबसार वल अफ़इदा क़लीलन लअल्लकुम तशकुरून। ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله والله جعل لكم مما خلق ظلالا والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. بس يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب
وخلق الإنسان ضعيفا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. बस तशरीफ़ ले जाएं। तशरीफ़ ला रहे हैं इस सेशन के आखिरी हाफिज़ नंबर 17। वत्लु अलैहिम नबअ नूह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أقيموا الصلاة فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف في الأرض فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم في الأرض وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا فانظر كيف كان عاقبة المنظرين ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. दूसरा सवाल مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة بسم الله الرحمن الرحيم बोलिए مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله سميع عليم. जी والله عليم حكيم. والله واسع عليم. والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. जी ولا يؤمن بالله كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمنون بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون مما كسبوا على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. बस तशरीफ ले जाइए. صدق الله العظيم. माशाल्लाह तलबा का ये प्रोग्राम अपने अख्ताम को पहुंचा. अब ये जितने सोफ़े हैं इंशाल्लाह सब उसको ऊपर चढ़ाना. खड़े हो ना भाई, आ जाओ इधर से, एक मिनट सोफ़े चढ़वाना. ऐसे आ जाए. हाँ तो आप तशरीफ़ तो लाए हो अभी, आ जाए. मौलाना आसिफ सलीम साहब, मुफ्ती अशफाक साहब ऊपर तशरीफ़ लाएं. मौलाना आसिफ सलीम नदवी साहब, मुफ्ती अशफाक साहब ऊपर तशरीफ़ लाएं ना. आप हजरात भी तशरीफ़ लाएं. हाफिज़ साजी साहब, ठीक है उत्तर कर लें. कारी अनीस साहब, चालू हुआ है ना, चालू हो गया ना. हाँ हो गया. माशाल्लाह हमारा ये जो दूसरा सेशन था बहुस्न खूबी अपने अख्ताम को पहुँचा. अब कबल इसके कि हमारे जज साहबान किसी नतीजे पर पहुँचे, थोड़ा सा वक्फ़ा हम चाहते हैं. इसके लिए आज के हमारे इस प्रोग्राम के जो मेहमान मुकर्रर थे, काज़ी शरीयत दारुल क़ज़ा मालेगांव हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हसनैन महफूज नुमानी साहब, मैं हज़रत मुफ्ती साहब से दरख्वास्त करता हूँ आप तशरीफ़ लाएँ और मसनद ख़िताबत पर जल्वा अफरोज़ होकर अपने ख़िताब आलिया से हम सब सामीन को मुस्तफ़ीद फरमाएँ. 2 लोग आओ.